مرحبا، شلونكم حبايبي؟ شو اخباركم؟ اليوم الفيديو مالتي غير شكل، مو طبخ. اليوم الفيديو مالتي اريد اراويلكم السنق مالتي التعبان العاوي الوعث، يلعب النفس. طبعا قديم، هو صار له تقريبا 10 سنين من اخذنا البيت لحد الان. فان شاء الله اريد اغيره هسه. اني قررنا نغيره، الحمد لله، انتظرنا يعني الله يرزقنا والحمد لله والشكر حتى نشتري واحد جديد. فهو باعوا هنا، هذا كلش تعبان، هذا من هنا مكسر من هنا هذا انا قد ما اخلي قاصر، قد ما اجلفه بالقاصر ما يفيد هاي، لان مجلغ. يعني مو شغله وساخه، هاي مو وساخه، هذا هو مجلغ السنق زين. فحتى هذا الخلاط هماتين شويه هم تعبان، هم يراد له التبديل. ان شاء الله حروح للمحل وخليكم وياي اراويلكم ايش راح اختار يا سنق، ونختار سوا ان شاء الله، واراويلكم كل الخطوات من البدله. اوكي، خليكم وياي حبايبي، لا تنسون لايك وشير وسبسكرايب. مرحبا، شلونكم حبايبي؟ شو اخباركم؟ اليوم الفيديو مالتي غير شكل، مو طبخ. اليوم الفيديو مالتي اريد اراويلكم السنق مالتي التعبان العاوي الوعث، يلعب النفس. طبعا قديم، هو صار له تقريبا 10 سنين من اخذنا البيت لحد الان. فان شاء الله اريد اغيره هسه. اني قررنا نغيره، الحمد لله، انتظرنا يعني الله يرزقنا والحمد لله والشكر حتى نشتري واحد جديد. فهو باعوا هنا، هذا كلش تعبان، هذا من هنا مكسر من هنا هذا انا قد ما اخلي قاصر، قد ما اجلفه بالقاصر ما يفيد هاي، لان مجلغ. يعني مو شغله وساخه، هاي مو وساخه، هذا هو مجلغ السنق زين. فحتى هذا الخلاط هماتين شويه هم تعبان، هم يراد له التبديل. ان شاء الله حروح للمحل وخليكم وياي اراويلكم ايش راح اختار يا سنق، ونختار سوا ان شاء الله، واراويلكم كل الخطوات من البدله. اوكي، خليكم وياي حبايبي، لا تنسون لايك وشير وسبسكرايب. مرحبا، شلونكم حبايبي؟ شو اخباركم؟ شوفوا اليوم احنا جايين محل مال مواد منزليه وانشائيه، اسمه هوم ديبو. هوم ديبو بكل انواع الاغراض مال البيت. فاني اريد اغير السنق مالتي، اخذت هذا السنق ان شاء الله، راح اراويلكم كل الخطوات اللي حسويه بالمطبخ مالتي، واغير المطبخ واسوي السنق يخبل. خلوكم وياي وراح اراويلكم بقيه الشغلات. اوكي، هسه رايحين للكاشير بندفع، وكلش اني فرحانه بهذا السنق الجديد يخبل. هذا المحل شوفوا حبايبي، هذا المحل بكل الشغلات مال البيت، كل المواد الاحتياطيه والمنزليه، وشنو واحد يريد يعني موجود. ها، ادفع بالكريدت مالي. بالكريدت؟ اوكي. ها انت تدفع له. اوكي. No. Type in your social. Full number, Social. full, and last four. last digit The four. whole thing. full. مجلة الميلاد. هاي السفاية يمكن، مو هاي؟ ليش؟ هاي السفاية؟ هاي السفاية.
الستاير. وهاي الغراض مالته. الخلاط. شوفوا حبايبي هنا قلعنا السنق القديم، شلعوه ابو حسوني وهذا الولد اللي اجا ويانا صديقه اللي سوالنا اياه، قلعوه السنق القديم وبدوا يفتحون يعني البواري مالته ويشلعون. هاي هنا ابو حسوني طلعه برا ذبيناه، هو يمكن احتمال باكر يشيلوه. هذا يفترون، عندنا سيارات مكسيكان يفترون ياخذون المواد يعني القديمة يشيلوها رأسا. هاي خليتها برا دراويلكم، هاي دراويلكم الأجواء. هنا بدوا يشلعون السيليكون القديم، السيليكون القديم يشلعوه حتى يخلون سيليكون جديد ويقعدون السنك. فطبعا هو تعرفون صار من زمان يعني هذا السنك كلش قديم، فمبني بناء طبعا فيراد له شغل. هسه ركبوا الجديد دي يركبه هذا شوفوا. فطبعا هواية يحتاج هواية شغل. شوف بس دي قاعدة حتى يلزق اللاصق، لازم يحط له لاصق من الحواشي حتى يسوي. فبصراحة هواية تعبوا أبو حسوني وهذا الولد الأردني صديقه، هواية تعبوا. هسه دي يشكلوه وراح يشكلون الخلاط، يعني هواية شغل والله بيه بصراحة، هواية شغل كلش هواية وتعبوا يعني. بس أنا سويت لهم غدا يخبول. سويت لهم سمك بالفرن وسويت لهم تمن أبيض. بس قلت له لا أبو حسوني صور لنا الغدا، ما قبل يصوره. قال أنا جوعان بياحاني بحال الغدا هسه. بحال أصور لك. اي فبس دا يشوفوا حتى يقعدوا. هسه دا يقعدون الخلاط، خلوه دا يسوون الخلاط. شوفوا هنا ركبوا الخلاط مالته. طبعا هاي النوعية جديدة نازلة كلش حلوة وتخبل. صح هي غالية بس يعني ويا العمر. أنا ما اختاريت سنق أبو حوضين، هالمرة اختاريت حوض واحد لأن هسه هذا موديله وشوية مريح بالتنظيف بالشغل بالغسل الماعين. لأن الحوضين يصير أكو يعني يصير مثل الحائط بيناتهم حاجز، بس ياخذ مكان بصراحة. فأني حبيت هذا السنق اللي شو اسمه حوض واحد يصير كبير. زين عيني. وهنا بدأوا يكملوا. وحبايبي هسه كملنا. اريد اراويلكم المطبخ شلون مقلوب. شوفوا هذا المطبخ من كملنا الهوسة. راح اراويلكم هسه الهوسة وبعدين اراويلكم انظفه واسويه. وهاي الهوسة جوا شوفوا كملناها. وهذا الكرتونة مالته والهوسة مع الميز. سأراويلكم قبله وبعده. هسه هاي قبله، راويلكم بعده من نكمله ان شاء الله، وراويلكم شلون يصير بالاخير واللوك النهائي مالته. شوفوا ادري يعني شو بسرعه خليتوا الماعين بيه. ها حبايبي هاي خلصنا المطبخ. شوفوا شوفوا النظافه. خلصنا واخيرا هذا السنق الجديد خلصناه الحمد لله. كملنا والهوسة كلها سويناها. شوفوا حبايبي نظفت الكاونتر وغسلنا الماعين. وهذا الطباخ اللي كان هوسة سويناه كليته. وهذا الهوسة اللي كانت هنا هم كملناها كلها نظفناها. والميز اللي كان مقلوب كملناه. شوفوا النظافة شقد حلوة خبول. وهذا كملنا يومنا اليوم.
اهم شي السنق تغير والحمد لله. لا تنسون حبايبي لايك وشير وسبسكرايب، واتمنى عجبكم هذا الفلوج، اتمنى عجبكم. باي باي.